أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يوم الفصل كان ميقاتا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. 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 وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت السماء وفتحت وفتحت السماء فكانت أبوابا. وفتحت وفتحت السماء فكانت أبوابا. شابش. وسيرت الجبال فكانت سرابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. وسيرت الجبال وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا. إن جهنم كانت مرصادا. إن جهنم كانت مرصادا. إن جهنم كانت إن جهنم كانت مرصادا. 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 बहुत भी पूरा पढ़े مرصادا. مرصادا. إن جهنم كانت مرصادا. إن جهنم كانت مرصادا. للطاغين مآبا. للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا. بردا بردا ولا شرابا. بردا ولا شرابا. بردا بردا
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا بردا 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 ولا شرابا إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا शाबाश दोबारा खोली दोबारा शुरू से पढ़ना शुरू करें أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن يوم الفصل كان ميقاتا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا ففتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا فسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا للطاغين مآبا للطاغين للطاغين مآبا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا بردا را ساكن पढ़ें بردا ولا شرابا بردا ولا شرابا
إلا حميما وغساقا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا فكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا و- وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا